درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو تنسيق التاريخ. نحن لدينا تاريخ لنلاحظ أن كيف يمكن أن ننسق هذا التاريخ. عندما نريد أن نضع تاريخ اليوم نقوم بتفعيل هذا الفورم. هذا الفورم يعطينا تاريخ الآن لأننا كتبنا هنا النوم. أما عندما نعطي أوكي فإذا يعطينا الاحتمال الثاني من النافذة التي هي تاريخ مسجل سابقا، لكن نستطيع أن نظهره بتنسيق معين. نلاحظ أن MMM يعني سوف يظهر الشهر باسمه، فإذا ظهر أيار 2016 10. طبعا نحن نستطيع أن نتحكم بالتنسيق مثل ما نريد. لنعيد الأسطر البرمجية: المتغير الأول والمتغير الثاني. المتغير الأول نعطيه الدالة التي هي now لكي تعرض لنا تاريخ اليوم. أما المتغير الثاني يأخذ تاريخ سابق، وضروري أن نضع إشارة المربع من الأول والأخير لكي تتحسس على أنها تاريخ. هنا نعطي أمر مسج بوكس: أعطيني المتغير الأول في رسالة، وأعطيني المتغير الثاني في رسالة، لكن سوف تستخدم VBA فورمات التنسيق الخاص بالVBA، وهي أن نفس التاريخ فاصلة هذا هو تنسيقها الدي 2، ونستطيع هنا أن نضيف دي، ونلاحظ النتيجة أنه سوف يعرض لدينا اليوم أيضا الجمعة أيار 2016. فإذا من البرمجيات المهمة والبسيطة إذا أحببنا أن نغير تنسيق التاريخ عندما يعرض في النموذج. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة.